بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل على سيدنا محمد
محمد اللهم صل على سيدنا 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 محمد اللهم صل على
سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد
محمد اللهم صل على سيدنا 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 محمد اللهم صل
على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله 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 على
سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد
صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على
سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد
صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله
الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى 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 الله
الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى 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 الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.